السلام عليكم. رجعنا لكم من جديد. شوفوا اجواءنا كيف. انتوا عندكم امطار ممكن صح؟ احنا عندنا ثلوج. شايفين الجو؟ اسوأ شيء احسن شيء هنا انك تقدر تكتب على اي سيارة عادي يعني. تكتب على اي سيارة مثلا ايش نكتب؟ خطي بالعربي مو مرة حلو ترى. خطي بالعربي عادي بس كلكم تقروا صح؟ هيا اشترك بالقناة. شفتوا؟ هيا الكل يشترك في القناة وبإذن الله مقطع اليوم ينال على إعجابكم. طيب صراحة يا شباب أنا من يوم يعني ما فتحت القناة وحاب يعني أفيد فيها الناس اللي مثلا عندها استفسارات. هذا يجري ما شاء الله تبارك الله. طيب الناس اللي عندها استفسارات، الناس مثلا اللي عندها شيء معين، الناس اللي عندها مشكلة مثلا، اللي متعقد في الحياة، اللي يبغى يسافر بس مو عارف كيف. ف يعني هذا كان هدف الرئيسي من اني افتح قناه على اليوتيوب وزي كذا. اليوم من كثر الاسئله اللي تجيني او من كثر الناس اللي تكتب. طيب يا شباب انا عشان كنت عايش في السعوديه او عشت اخر فتره في السعوديه فاعرف ناس كثير مثلا يمناء ولا جنسيات ثانيه سوريين مصريين، فالاغلب يبغى يجي روسيا او يبغى يسافر اي دوله ثانيه. اللي عنده مثلا هويه زائر، اللي عنده مثلا هويه منتهيه. فالناس معقدة من هذا الشيء، الناس خايفة مو عارفة ايش تسوي. فبإذن الله اليوم مقطع اليوم حوضح لكم فيه كل الأشياء. طيب بجيب عن كل التساؤلات وبإذن الله تلقوا في مقطع اليوم كل سؤال يدور في ذهنكم في المقطع هذا بإذن الله. طيب يا شباب صراحة أول شيء أحب أنا دائما أصور مقاطع وأنا قاعد أمشي عشان أوريكم الطريق كيف، أوريكم الخط كيف. فدائما احب اصور مقاطع زي كذا عشان يعني زي ما تقول تعيشوا الجو معايا. اجوانا ثلج فتعيشوا الجو معايا. طيب يا شباب مين مهند؟ انا شخص كنت عايش في السعوديه كان عندي هويه زائر. ممكن البعض يسمع المعلومه هذه اول مره، ما انا عارف. كان عندي هويه زائر وكانت الهويه منتهيه. تخيلوا انت واحد عنده هويه زائر ومنتهيه وفكر مثلا انه يسافر دوله برا. ما اقول لك روسيا ومدري يعني زي كذا، لا، روسيا ممكن دوله عاديه بالنسبه لنا بس يعني تظل في الاول في الاخير تعتبر دولة اوروبية. فتخيل يعني يكون عندك التفكير هذا. فخلاص صممت وقعدت ادور وابحث واسال وزي كذا. المهم جمعت كل المعلومات. بعدين جت عندي المشكلة الاساسية اللي هو انا عندي هوية زائر. كيف حسوي؟ كيف حطلع؟ والهوية منتهية وممكن يرجعوني من المطار، ممكن في روسيا ما يستقبلوني، واحجز تذكرة ولا ما احجزها. اشياء كثير دارت في بالي. طيب يا شباب ايش سويت ولا ايش ما سويت؟ في يعني شيء سويته بس ما ينفع اقول للكل يعني كذا على اليوتيوب، او اخاف واحد يسوي شيء هذا مثلا وما تمشي معاه. فاللي مثلا جاد يبغى يسافر خلص اموره وزي كذا ممكن يعني يكتب لي رسالة على رقم الواتس وانا افيده. طيب يعني ممكن تمشي معك ممكن ما تمشي معك ما انا عارف، بس كلمني وباذن الله حفيدك يعني. طيب يا شباب الكل عارف وضع المقيمين اللي في السعوديه. اتكلم عن الجنسيات كلها بشكل عام واتكلم عن اليمنيين بشكل خاص. طيب صعوبات، اشغال زي ما يقولوا اشغال ما في، الرسوم اللي ضافوها الحين تدفع على عيالك مدري كم. المهم يعني في تفاصيل ما حنتكلم عنها، بس اللي ابغى اوصله ان الموضوع صعب. طيب زي واحد كاتب لي انت مهند ابغى اكمل بس انا عندي زيارة عائلية ومو عارف هناك اشتغل، ابغى اطلع روسيا ولا ابغى اجي اي دولة. فالواحد ايش بيسوي يعني؟ ما عنده حل. يعني الحل انه يرجع اليمن. بس اليمن انتم شايفين وضعها كيف. يعني الوضع في اليمن مرة متأزم. طيب يا شباب الوضع في اليمن مرة متأزم. وفي دول ثانية مستحيل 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 تطلع لها الا يكون عندك اقامة رسمية في السعودية. واصلا حتى اذا عندك اقامة رسمية ما يقبلوا شروط مثلا زي المانيا حساب بنكي يبغالك وانك تتعلم اللغة قبل تسافر. فروسيا يعني اسهل دولة انك تجيها. شباب ترى مو شرط انك مثلا في ناس يجوا روسيا يبغوا يشتغل. مثلا في واحد جاء روسيا يقول ابغى اقعد سنة هنا اتعلم لغة زي كذا، قال بعدين
اطلع لدوله اوروبيه. في واحد لا يبغى يجي يتعلم، ترى روسيا اللي يبغى يتعلم يقدر يتعلم فيها. اللي يبغى مثلا يشتغل اي شغلانه حيلقى مثلا اي شغلانه عاديه، بس يعني الشغل مو بسهوله. اقصد يعني الوضع انه مو مره صعب ولا مره سهل، يعني تقدر تعيش، فاهم؟ اذا رجال زي كذا تقدر تعيش عادي. طيب يا شباب، انا الحين مثلا ما عندي هويه او هويتي منتهيه، ايش الاشياء اللي اسويها؟ طيب ابدا في ايش؟ شباب اول شيء شوف تبغى ايش تسوي في حياتك انت. طيب مثلا انسان والله وضعه مستقر وعنده فلوس كثير مره واهله مرتاحين مره، والله لا عادي روح اي دوله ثانيه، فاهم؟ اذا يعني ضامن انك مثلا تقدر تسافر المانيا روح. طيب واحد والله وضعه عادي، ما اقول فقير، يعني حتى لو وضعه متوسط وزي كذا ويبغى مثلا تعليم بجوده كويسه، يعني بجوده تعتبر كويسه متوسطه، والله العظيم الناس اللي تبغى تتعلم ترى روسي تعلم. طيب والناس اللي تبغى تاخذ شهاده بس تيجي روسيا وتاخذ شهاده. يعني هنا زي ما يقولوا كله على حسب الطلب. جربتوا كده تقعدوا يوم في الثلج؟ شعور صعب شويتين بس عادي. المهم يا شباب، الناس اللي تبغى تتعلم ترى روسيا والله العظيم تعلم. الناس اللي تبغى تاخذ شهاده تيجي روسيا وتاخذ شهاده عادي، فكله على حسب الطالب نفسه. طيب والله خلاص انا قررت اني اجي روسيا، ايش اسوي مهند؟ قرر اول شوف ايش الجامعه اللي تبغاها مثلا. طيب شوف ايش الجامعه اللي مختارها انت. مثلا في جامعات مره كثير، اكثر من 400 جامعه، في مدن غاليه زي موسكو سان بطرسبورغ والاشياء هذه، وفي مدن يعني مدن عاديه متوسطه كازان كاترينبورغ المدينه اللي انا فيها. طيب على حسب، لازم اول شيء تختار الجامعه اللي تبغاها، او قبل كل شيء اختار التخصص، بعدين تشوف الجامعات اللي يعني الجامعه اللي موجود فيها التخصص. جامعه مثلا انا والله اقدر ادفع في السنه مثلا 3000 دولار مثلا. طيب والله واحد ثاني لا، انا والله 3000 دولار للدراسه بس هذه غاليه علي. ممكن يا مهند انا اقدر ادفع 2500. طيب يجي واحد ثاني يعني 2500 دولار، يجي واحد ثاني لا والله مبلغ مره كبير هذا، انا اقدر ادفع بس في السنه للدراسه 2000 دولار في السنه كلها مو في الترم الواحد. طيب فتختلف ترى من جامعه لجامعه. فتختار التخصص، تختار الجامعه. والله العظيم بعد كذا اذا مصمم انت، قلت لك انا ترى كان عندي هويه زائر، اذا مصمم كل الدنيا تتسهل، فاهم؟ بس يعني انا فاكر الايام هذه كنت متوتر وقلقان وما انا عارف ايش اسوي، وفي ناس يعني بس جزاهم الله خير، يعني اهلي امي وابويا واخواني واخواتي وبرضه عيال عمي وعيال عمي، يعني في ناس كثير كانت صراحه تشجعني وان شاء الله تطلع ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. فاشكر يعني كل واحد كان داعمني او شجعني حتى لو بكلمه حلوه. يعني في ناس والله العظيم ما انسى لهم الفضل هذا يعني علي بعد الله، كانت مشجعتني بشكل خيالي، فاقول لهم جزاكم الله خير. طيب يا شباب، بعد ما تختار الجامعه تختار التخصص، ممكن تشوفوا يا شباب اذا احد مثلا يبغى مساعده يكلمني، بس الله يرضى عليكم والله العظيم والله العظيم والله العظيم اني عندي 100,000 مليون شغله، يعني جامعه وفي طلاب كنت مقدم له زي كذا. المهم فاللي عنده يعني اللي يبغى طيب، او خلاص جاد ومخلص اموره زي كذا ويبغاني اساعده في اختيار الجامعه، يبغاني اساعده في اختيار التخصص، يكلمني. بس مو واحد يكون لسه اول ثانوي ولا يكون لسه ثالث متوسط ويكتب لي، يا اخي والله العظيم عندي اكثر من 300 رساله في الواتساب، فما اقدر ارد على الرسائل كلها يعني. فالله يرضى عليكم، لا تضيعوا وقت ولا تضيعوا وقتكم. انسان مثلا حاب انه يدرس انه يتعلم، انا والله العظيم يعني مستعد اني اساعد الجميع. شباب في واحد كاتب لي قبل كم يوم يقول لي بالله احجز لي تذكره، يبغاني انا ادفع له الفلوس حقها. ايه الو ايه صلي على النبي. يعني والله يا اخي لو واحد يقرب لي ممكن ما يقول لي كلام هذا، انا ادفع لك كيف يعني؟ يبغى ادفع له فلوس التذكره، يقول لي انا لما تسهل معي بعطيك. كيف؟ صلي على النبي احنا فين؟ المهم يا شباب، اللي مثلا يبغاني يعني عنده استفسارات، عنده استفسار معين، عنده سؤال معين اسمه يكلمني، يبغى مثلا يقدم في جامعه معينه ممكن اساعدك في التقديم، ارسل لك الرابط. اللي يبغاني اسوي انا كل شيء، مثلا في واحد يقول لي والله مهند انا مثلا يعني كسلان او اخاف او ما اقدر اقدم واسوي، ممكن انا اساعدك بمبلغ مادي معين، يعني مبلغ مادي معقول. طيب هذه الفكره كلها. فباذن الله يا شباب الناس اللي حابه يعني ومصممه وزي كذا
تواصل معايا وباذن الله يعني احاول اساعدكم بقد ما اقدر. بالنسبه للدراسه يا شباب، الدراسه تبدا شهر 9 في الغالب يعني، بس لازم التقديم يكون شهر 9 ميلادي اللي هو بدايه سبتمبر. السنه هذه انصحكم اللي ما قدم يعني خلاص، الا الانسان اللي يكون مضطر مره. طيب بس اللي ما قدم خلاص احس الوقت يعني ضاع وخلاص ما عاد في وقت اصلا. طيب في تقديم شهر 2 بس لسه الحدود زي ما تعرفوا تكون مقفوله او قافله. السنه الجايه الحدود باذن الله اذا الحدود انفتحت وزي كذا التقديم يبدا شهر 4 شهر 5. كلموني وباذن الله احاول يعني اساعد كل واحد فيكم. وتقدر تخش يعني خش ابحث في اليوتيوب تلقى قنوات كثير وناس كثير، خش ابحث في جوجل تلقى برضه مواقع مره كثير. استخير واستشير باذن الله ربنا يسهل كل واحد فيكم. طيب دام وعدتكم بدايه المقطع اعطيكم كل التفاصيل. قلنا شباب تبدا يعني اعطيكم اياها كذا بشكل عام. تبدا يا شباب تختار الجامعه، تختار التخصص. طيب بعدين بالنسبه لموضوع الاقامه تتسهل ترى، فاهم يعني ممكن تشوف مكتب يمشي لك امورك، ممكن يعني تتسهل باذن الله. في طرق مره كثير. طيب الشيء الرابع اللي هو سعر الجامعه. مثلا في واحد يبغى يدرس الجامعه مثلا ب 2000 دولار، في واحد ثاني يبغاها ب 3000، في واحد ما يقدر الا يدفع 2000، فاهم؟ فعلى حسب الشخص نفسه هي تجي دائما. بالنسبه لامور السكن والتامين والفيزا هذه كلها رسوم مره بسيطه، يعني التامين ممكن اقل من 100 دولار، السكن ممكن في السنه كلها 200 دولار. طيب المصاريف الشهريه على حسب الطالب ممكن 200 دولار تعيشك يعني يعيشك حلوين، يعني 200 دولار كل شهر حلو مره تعتبر. وباذن الله شباب ربي يسهلكم. تفائلوا، لا تخلوا احد يحبطكم، حط في راسك شيء والله العظيم بعد توفيق ربنا تجيبه يعني تجيبه. طيب بالتوفيق يا شباب وربي يسهل لكم ان شاء الله. ولا تنسونا ادعمونا بالله شباب. انشروا المقطع الناس، خاصة الناس اللي عايشة في السعودية، انشروا المقطع لكل الناس اللي عندك. ممكن في يعني واحد تتغير حياته بعد ما يشوف المقطع هذا، يتفائل يبدأ يسوي اي شيء. فانشر المقطع لكل الناس اللي عندك. بحط لكم حساب في الانستغرام تحت، تابعوني انزل يوميات واشياء حلوة، ورقم جوالي بحط لكم اياه تحت. ونشوفكم في المقطع الجاي. مع السلامة.